السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الفل على الجميع. وبس في ملاحظة لقيتها، اللي معظم محتويات التيك توك اللي برحم ربي يعني في ستات تعدوا مثلا ال40 45 35، بيعملوا فيديوهات انت متعرفش الهدف منها ايه، او بيطلعوا في فيديوهات انت مش عارف المحتوى الاساسي اللي عايزين يقولوه. فمش عارف اقول ايه يعني هل محتوى التيك توك معظمه فيه مشاكل يعني على المستوى الأخلاقي، ولا أكيد في حد بيفتح تيك توك وراجل أو ست عادي، الناس العادية، ستات البيوت العادية والرجالة العادية اللي هي أهالينا يعني. بس في حاجات تخوف، حاجات تخض، حاجات تخليك تقلق لزوجتك أو بنتك تفتح تيك توك وتشوفها، وبتجيلك في ريكومندد بقى في الحاجات اللي هي فيها اقتراحات كده سجشن. ف انت مش عارف هو ده كل الريكومندد موجود يعني، ده كل الاقتراحات اللي ممكن تيجي، ولا في حاجات تانية اكيد كويسة. انت بتلاقي في حاجات كويسة وفي صفحات كويسة، بس ليه صفحات الشخصية خاصة بأفراد عاديين ليه محتواها بالمستوى الأخلاقي ده؟ كل ده عشان يحقق نسبة رواج يعني، ويبقى التيك توك ده مصدر دخل. ماشي، طب هيبقى على حساب ايه؟ يعني هو اللي بقى مصدر دخل، بس هيبقى على مستوى الأخلاق يعني. المحتوى الأخلاقي هو اللي هيبقى فيه مشكلة. انت بتقدم ايه او انت بتقدمي ايه؟ الموبايل دخل جوه البيت، دخل جوه اوضه النوم، طب وبعدين يعني احنا هنروح لغايه فين؟ لدرجه بقيت اسمع دعاوى دلوقتي من ناس عاديه، فنانين وممثلين بيقول لك نقفل التيك توك في مصر، لان الموبايل اللي هو انا شايفه اخطر اختراع على مستوى القرن اللي احنا فيه، اختراع خطير جدا. وبالذات المحتويات اللي بتحتوي على فيديوهات او بس لايف، كشفت عورات البيوت كلها. بقينا نسمع بقى حاجات غريبة، الروتين اليومي ومش عارف ايه، وحاجات ما أنزل الله بها من سلطان يعني. أنا مش هنا بتكلم إن أنا واعظ أو واعظ أو داعية أو لا لا خالص، بالعكس أنا أقل واحد في الموجودين. بس أنا استغربت من المستوى الأخلاقي اللي موجودة، أو المضمون اللي بيطلع يخض. ويا ريتها بنات صغيرة، والماشي لسه ما شافوش حاجة في الدنيا، والدنيا ما يعرفوش فيها حاجة. لا ده خلاص ستات كبيرة مش صغيرة. نسأل الله أن يهدينا ويهديهم، عشان بس ما نحرمش نفسنا من الدعاء أو ندعي إن إحنا مهديين. فنسأل الله لنا ولهم الهداية، ويا رب كده يقدموا لنا محتوى كلنا نستفيد منه، محدش هيقول لأ. أنا عن نفسي بحاول أقدم حاجة جايز للناس تستفيد منها، وحتى لو محصلش يبقى خلاص قدر الله ما شاء فعل. بس يعني أضعف الإيمان نقول كلمة حق أو حاجة شفناها وحبينا الناس تستفيد منها. فأرجو يعني اللي بيشاهدوا الفيديوهات ديت خلي بالهم، عشان ده ربنا يستر علينا وعليهم يا رب، ما يبقاش في ميزان لسيئته، اللي هي في الأول والآخر محسوب علينا، الجهاز ده محسوب علينا. وأنا بقول لكم أنا مش شيخ ولا داعية خالص، بالعكس أقل منكم كلكم، بس هدينا بنذكركم وبذكر نفسي معكم. وأسأل الله أن لا أكون جسرا تعبرون به إلى الجنة ويهب به إلى النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.